كل شيء ماهوش متوفر، يكذب عليك، فهمتني؟ هاكم ديما يعطيونا كان المسكنات. حاول اعمل رخصه نتاع نصبه ممنوع، رخصة نتاع الدخان نجري عليها 13 سنة ممنوع. الرخصة الموجودة كان رخصة الدفن وكهو، فماش لا رخصة لا بناء لا رخصة انتصاب ولا حتى أي رخصة. وديما ديما معناها يجيبونا إنجازات فاشلة، هاو دهنا لكم تريتوار، هاو عملنا لكم شنو، هاو بنينا شجرة. اي اعطيني انجاز صحيح، اعطيني مشروع عملاق. النقل ما فماش. يعني انت تقول لي ليه انا عملنا انجازات وتو ننظروا وتو ندرسوا، انت عندك بالله من عام قداش انت تقول لي تو ننظر وتو نصور وتو نعمل وتو شنية؟ ما فما حتى انجاز عملته الدولة هذه من اي رئيس، وعمرها لا عملت حتى انجاز. فرحتوناش بحاجة كانت كدولة، شجعتناش كعملت لنا ال terrain على الاقل تنسينا في البطالة باش نلعبوا فيه الكورة. والله اني هاني تو باش نحكي لك موضوع ونتحمل المسؤولية التامة فيه. المسؤولين عندهم حاشاك عباد بما يسميونهم النواب الجهويين يصوروا وراهم، ما تلقى كان التطبيل، مرحبا بيك، يعطيك الصحة سيد المعتمد، يعطيك الصحة سيد الوالي، ندهنوا التريتوار، يعطيه الصحة سيد المعتمد، يعطيه الصحة، معناها خسر استنسل سلفاسور وشيطة، يعطيه الصحة.